يسعد لي أوقاتكم حبايبنا متابعين مطبخ أرابيز. رمضان مبارك على الجميع وكل عام وأنتم بألف خير وينعاد عليكم بالصحة والعافية. رجعت لكم من جديد بوصفة جديدة وهي طريقة عمل القشطة. ومثل ما بتعرفوا الناس برمضان بتعمل حلويات كتير وبتستخدم القشطة بكترة. وقبل ما ننتقل للمكونات لا تنسوا تحطولنا لايك واشتراك وتفعلوا زر الجرس حتى يصلكم كل شي جديد. تابعونا على الفيسبوك وعلى الانستغرام. هلا بننتقل للمكونات. عنا للمرحلة الأولى لترين حليب و5 معالق خل. المرحلة الثانية عنا لتر حليب، 3 معالق ونص نشا كبار، معلقتين سكر ومعلقتين طحين. هلا المرحلة الأولى حطينا لترين الحليب على الغاز، بس يبلش يسخن رح نضيف الخل. هلا بعد ما سخن عنا الحليب رح نضيف الخل وحرك واتركهم لحتى يغلوا ويفصل عنا الحليب. وهيك حبايبي بعد ما غلى الحليب وصارت عنا المي صفرة وصار في طبقة بيضة بنقول عنا القريشة، رح اخذهم صفيهم مصفاية ناعمة. هلا بعد ما صفيناهم صارت عنا بهذا الشكل. هلا بننتقل للمرحلة الثانية، رح نضيف السكر فوق الحليب، النشا، الطحين. حنحركهم على البارد. انا هون استخدمت حليب كامل الدسم. هلا رح اخذهم على الغاز. هلا حطيناهم على الغاز، بدنا نضل نحركهم تحريك مستمر حتى ما يلدع عنا الحليب، حتى يتقل القوام ويسمك عنا. هلا بعد ما جهز الخليط عنا رح احطه بزبدية، اتركهم حتى يبردوا، برجع لكم. هلا حبايبي بعد ما برد عنا الخليط ماسك شوي، رح اضيف القريشة وحركهم. رح ادمجهم منيح. اذا بتحبوها انتو ناعمة فيكن تخلطوها على الخلاط او على المضرب الكهربائي، بس انا بالنسبة لي بفضل هيك تكون خشنة. هيك حبايبي صارت القشطة عنا جاهزة. هلا رح احطها بالبراد لمدة 3 ساعات او 4. كل ما خليتوه اكتر وقت بالبراد تحصل على نتيجة افضل. هيك حبايبي بعد ما تركناها ليلة كاملة بالبراد صارت عنا جاهزة ومتماسكة، فينا نشتغل فيها اي نوع حلويات. هيك قوامها، قشطة بتجنن وكتير سهلة وبتتقدم هيك كمان. شوفكن هلا بمرحلة التقديم، فينا نقدمها هيك. رح اخلطها واحطها بصحن التقديم. حتى اذا بدنا نقدمها هيك فينا ناكلها هيك مع عسل ومكسرات مشكلة، اي نوع مكسرات بتحبوا. فينا نستخدمها لجميع انواع الحلويات.
وهيك حبايبي وصفتنا اليوم صارت جاهزة. قشطة كتير طيبة، بنصحكم انكم تجربوها. وإذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تحطولنا لايك واشتراك وتفعلوا زر الجرس حتى يوصلكم كل شي جديد. لا تنسوا تشاركوا الفيديو مع الأصحاب حتى تعمل فايدة. تابعونا على الفيسبوك وعلى الانستغرام. إذا في أي استفسار اكتبولي بالتعليقات. يعطيكم ألف عافية وصحتين وهنا.